السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ياسين من داتا سوفتوير. نكملوا الفورماسيون ان شاء الله. نقدروا دابا اليوم نشوفوا يعني كيفاش غادي نكريو ان راكورسي. مثلا انا ندخل ليكسبلوراتور دو فيشي، هذا الفولدر الصفر، الدوسي الصفر اللي كاين في البار دي طاش، كنكليكي عليه كيطلع لي هذا. دونك مثلا ندخل لدي، مثلا هاد الفورماسيون هادي ولا ليست ديال لي زونتربريز ولا ليست ديال لي سوسيتي ولا ريفيرونسمون ولا هذا مثلا القرآن، ندير ليه واحد راكورسي في البيرو، كريي ان راكورسي. كري لي راكورسي هنا، انا مباغيش نديرو هنا، نسيبريمي. نكليكي عليه بالبوطون droit وندير ليه envoyer vers bureau créer un raccourci. نسد هذا، انا مشيت للبيرو دير هذا غيدوير، مشيت للبيرو غادي نلقى راكورسي. علاش كنديرو راكورسي؟ يعني دابا اول ما كيديماري الويندوز كندخلو للبيرو، عوض ما كل مره ندخل مثلا هنا ونمشي لدي ونقلب على هاد الدوسي ديال القرآن عاد نلقاه، يعني 4 ديال لي كليك. دونك راكورسي كندخل لي نيشان، مفهوم؟ المهم هذا بالنسبه اللي بغا يصايب واحد راكورسي حطو في البيرو. جانا هنا فيديو جايه كنديرو ليها انفوي فيغ، كليكينا على البيرو كري ان راكورسي غادي نلقاو في البيرو. نسدو هادي فيديو شين راكورسي. دونك هادي الطريقه كيفاش كنديرو ان راكورسي. بغينا نسوبريمي كنسوبريمي، الحاجه اللي ما عندنا نديرو بها كنحيدوها. دابا مثلا عندنا دي فيشي بغينا كومبريسيهم، يعني بغينا نجمعوهم، كنجمعوهم بالوين غار ولا وين زيب بشي حاجه كتكومبريسي. كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون اللي كيكومبريسيو. بغيت نرسل هاد الدوسي نرسلو في ميل، ولا نعطي شي واحد في كلي يو اس بي. اول حاجه داكشي كيبقى مرتب، وثاني حاجه بحال كنديرو في واحد الانفلوب وكرتونه وكنسدو عليه. بحال مثلا دابا غادي ندخل مثلا للدوسي داتا، ندخل سوفتوير. بحال دابا هذا مثلا الا بغيت نانفويي في ميل، مثلا هاد بوين اكزي يقدر ما يترسلش ليا، يعتبرو بحال فيروس بوين اكزي. ولكن هذا واحد دوسي فيه درايفر، فيه لي درايفر، ندير واحد مثلا امبريمونت، نكليك عليه بالبوطون دغوا وندير لي كومبريسي. غادي كومبريسي انفويي باغ ايميل، عندي الحق ندير لها كومبريسي انفويي باغ ايميل. اجوتي على الارشيف، اجوتي ا دي نفس السميه ديال بوان غار، كومبريسي دون انفويي باغ ايميل، اكسترير لي فيشي اللي فيه، اكسترير ايسي. دونك هذا غادي ندير لي مثلا اجوتي، السميه ديالو هي دي جي 1510 تيري 188 بوان غار. هو يتكري دابا. ديك هي الطريقه انا كنستعمل وين غار. هو شتي مزيان. دابا الا دخلنا لهذا اللي فتحناه غنلقاو فيه هاد الفيشي هاد دي جي بوين اكزي، ونقدروا بهاد الطريقه نرسلو باغ ميل. بغيتي ترسلو باغ ميل ما يترسلش لك، حيت كاين في الميلين مثلا ديال جيميل ولا اوتلوك ولا عندهم لونتي فيروس خاص بهم كيبدا يفيريفي كيلقى بوين اكزي ما كيبغيش يرسل.
زيادة على ذلك فالكومبريسيون كتصغر من الفيشي، كانوا بزاف كيولي صغير. هادي كومبريسي. بغينا مثلا غنهزو ندير لي انا كوبي نمشي نديه للبيرو، نحطو في البيرو، ها هو الفيشي مكومبريسي. بغينا ندير لي ديكومبريسي يعني العكس، ندير لي ديكومبريسي كندير لي اكسترير ايسي. بغيت نديرو في دوسي غنديرو في دوسي. دابا الا كانوا لي فيشي بزاف درت لي اكسترير ايسي غيولي عندي بزاف ديال لي فيشي في البيرو غيعمروا البيرو، مبقاش عارف لي فيشي ديال الدوسي. دونك من الافضل ندير ليه اكسترير فير دي جي 15 188 باش يبقى عندي الدوسي. ها هو دابا هي الطريقه باش كنكومبريسي فيشي ونديكومبريسي فيشي. نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.